تعالوا وياي نروح نستلم ارباح اسياسيل سوا. ورا ما وزعت اسياسيل الارباح ما كان عندي معلومة شلون يكون آلية توزيع الارباح. دورت ما لقيت واحد شارح شلون يكون استلام الارباح، سهل لو صعب، اجراءاته طويلة لو سهلة. طبعا ارباحي بايخة وما تسوى اتعنى على مودها، بس قلت اروح اشوف شلون طريقة الاستلام وهم اصور لكم وهم اكتشف الحياة. آسيا وزعوا أرباحهم عن طريق المصرف الأهلي العراقي، ومنزلين أماكن توزيع الأرباح مثل ما تشوفون بالصورة، ومن ضمنهن المصرف الأهلي اللي بالأعظمية. فكانت عندي جاية قريبة على الأعظمية وقلت خل أمر عليهم، أنا جاي. طبيت للمصرف وقلت لهم أنا جاي استلم أرباح آسياسيل. افتح الطريق يا ابني عشان ما بشوفش قدامي. انطوني رقم مال انتظار 10 دقائق تقريبا واجى سراي. قلت لها للموظفة وطلبت الموحدة فقط. اخذتها ورا شوية جابت اوراق وقعتهن تقريبا 4 اوراق، بس شنو انا حاضر الضحكة واحس الموظف تقول بربك جاي على مود اني معتبر نفسك مستثمر. وراها انطتني نسخة من الاوراق والارباح مالتي. تقريبا السالفة كلها اخذت 20 دقيقة، والاجراءات مثل ما شفتوها سهلة وسريعة. آسيا وزعوا أرباح 1.5 دينار على كل سهم، يعني على كل مليون تقريبا 125,000. زين هسه شقد تتوقعون طلعت أرباحي؟ هي بيها تفويلة بنزين، بس راح أرجع استثمرهم مرة لخ بآسياسيل.